اسمعني، خليك عم تسمعني لتفهم عن مين عم بحكي. كيفك يا حمار، يا جحش، يا خنزير، يا بقرة، يا ساقط، يا معفن، يا كل شغلة سيئة فيك. ايه انت اللي بتاخذ اغلبية الارباح وبتعطي ال YouTuber شوي، تمام؟ صحيح نحن ما عم نربح، انا ما بربح، بس يعني يا خرا انت بتعلي وبتوطي ناس، يا جحش، يا زبالة. كنت حابب سبك مسبات كبيرة، بس الدنيا صيام، هدول زيادة، هدول وزيادة. لا حدا يتفلسف، لا حدا يعطي رأيه، إلا إذا كان رأيه حلو. إذا كان رأيه مسبات على عيني وراسي. كلياتكم عم جمعكم، ها عم جمعكم، ماني نسيانكم. عم يعطي أي تعليق سخيف بدل عن شكله رح برد عليه. قصف الجبهات، كل العالم بتحبها وقت بساويها أنا، بس عم جمعهم ليصيروا كذا تعليق محرز يعني. بعدين ذبح بهلاء.